اخوان السلام عليكم. اليوم الحد عطله، جبرتونا غنمشيو للبحر، غادي للبحر رجعينا جمعنا ولادنا وغادي للبحر. كما كتشوفوا جبرتونا بلاصة طرق، البحر ما بعيدش علينا قريب. كما كتشوفوا الاجواء، جامعين ولادنا وغادي للبحر. خليوكم معنا اليوم غتستمتعوا معنا بالاجواء ديال البحر. الاطفال هما فرحانين مادام جابرين الاتجاه ديالنا للبحر. حرارة تبارك الله اليوم كما كتشوفوا، كلشي فرحان كلشي ناشط. حنا دابا قرابة للرياض ديال تطوان، الدنيا خاوية، الناس كلها ماشية للبحر. السلام عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ هانيين كلشي مزيان؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله يا ربي. لقيتونا حنا خارجين غاديين الخوت للبحر ان شاء الله يا ربي، الله يوصلنا على خير وبخير. لقيتونا حنا ماشيين دابا في الطريق وغادا بوليداتنا. السي عبد العزيز هو هذا غادي قدامي. ايوا هادشي اللي كاين الخوت، حنا كيقول لهم يلا معايا يلا هو معانا. حنا عاد خرجنا من الدار خوت، حنا غاديين على رجلينا حيتاش ما بعيداش البحر، ما بعيدش بزاف. حنا دابا جبرتونا في الرياض ديال تطوان، يعني قرابين للبحر، ماشيين غير على رجلينا. ها الجامع السوري اللي ما كيعرفها، الجامع السوري الناس اللي ما ساكناش في طنجة، الرياض ديال تطوان حدا المحطة القديمة. نعم اخوان، نمشيو للبحر نديرو الوليدات نفوجو شي شوية. حرارة تبارك الله اليوم. ها هما الاولاد فين هما، هما عاجبهم الحال تاع همايا. شوفوا معايا الاخوان هاد البلاصة هادي، ما تقولوش كانت هنا المحطة، كانت هنا المحطة الطرقيه ديال طنجه قديمة، ريبوها وداروا فيها هاد الجريدة هادي وهاد الساحة هادي، حقا جات في وسط المدينة وداروا فيها هاد البلاصة ديال الالعاب. هنا بالضبط كانوا كيوقفوا الكيران، كانوا كيجيو المسافرين هنايا جميع الاتجاهات في المغرب اللي بغى يمشي لاي بلاصة. هنا بالضبط كانت المحطة. دابا ولات هاد البلاصة هادي منتجع ديال الاطفال كيلعبوا فيه، بلاصة ترفيهية. شوفوا تبارك الله كيفاش رجعوها. من تحت هاد الساحة هادي فيها ال parc ديال الطوموبيلات، تحت هاد الساحة هادي بالضبط كان ال parc ديال الطوموبيلات. ما تقولش كانت هنا المحطة. ها انتم، ها المحطة كانت هنايا في هاد البلاصة هادي، ها مسجد السوريين. الناس اللي كيجيو طنجه ضروري غيعرفوا هاد البلاصة هادي، راه كانت هنا المحطة قديمة. والرحلة ديالنا مازال مستمرة للبحر، يعني مور هاد العمارات هادو كاين البحر، شاطئ المدينة كما كتشوفوا. المراة راه شابره الاتجاه ديالها للبحر. عيشوا معنا هاد اللحظات، الله يجازيكم بالخير. دائما في اتجاه البحر، يعني من بلاصة فين كنسكن هنا البحر واحد 10 دقائق تقريبا الا كنتي غادي بشوية، اما لا خفيتي نمشي هكا 7 دقائق وانت في البحر. واحد الحاجة اللي كنشاهدها في مدينة طنجه النظافة، النظافة يا الاخوان، مدينة نظيفة بزاف كما كتشوفوها، ما كاينش شي حاجة مطلوقه في العطار. فين ماشيين دابا حنا اليوم؟ قول لي هنا، قول لي هنا. غادي للبحر. الوازيد. غادي نعوم ان شاء الله يا ربي لا كتاب. الوازيد. كيبان ليا الحرارة اليوم الجو سخون، غير العوم كيبان ليا الناس بزاف غادي يتبحروا. ايوا حنا منهم اللي خرج من الجماعة غير الشيطان. قربنا للبحر دابا ما بقى والو، خاطر واحد المسافة بسيطة. دابا حنا جبرتونا في الوسط ديال المدينة. الناس اللي ما كيعرفوش مدينة طنجه كنعرفوهم معنا هنا مدينة ديال طنجه. هي ما فيها باس، انا بيدي كنبغيها كنكتشف المدن ونتفرج. البحر قرب يبان الاخوان. جو مشمش النيت انا غيبقى بنادم في الدار. والله الا يعني الواحد يخرج يستنشق الهواء، يشوف المنظر، يبدل الجو. الله على هوا البحر كيفتح الانفاس. اخوان راه وصلتنا البرودة ديال البحر، راه في ديك الهبطه تما. كاين البحر اللي كيجي في وسط المدينة، بحر سميتو بحر مالاباطا، بحر المدينة. دابا في النجمة، هاد البلاصة كيقولوا لها النجمة. ها الحمام هنايا تا هو مبرد مع راسو كما كتشوفوا، كيتبرد مع راسو هنايا. الحمام كياكل مع شكون اللي عطالو الماكلة. مروشه غادا تمشي لعندو. هذه هي الطريق اللي كتطلع لسور المعكازين، هي هذه الطريق اللي كتطلع لسور المعكازين يا اخوان. ايس كريم. حنا خرجنا دابا، حنا في كورنيش ديال طنجة. كورنيش راه البحر فينا هو كيبان، قربوا البحر. دابا حنا كنا في كورنيش، غنقطعو ال chantier ونمشيو للشاطئ نشوف ندبرو شي بليصه نريقلوها. حنا وصلنا الاخوان، مالاباطا خاوية الدنيا، خاوية كلشي في البحر، راه خياطة مطلوقة في البحر، المضولة، الناس كتعيش اللحظة. ها هي المدام. اي اي ودا من هنا، من هنا شوف انا جاد لين تما بعيدة، هذيك جاد لين زوينة، هذيك جاد لين زوينة. بعد ماشي للبحر. ها؟ لا لا لا، شوف بابا، انا عاد مشينا هنا بابا. انا حنا مشينا لين نمشيو. كيف عندنا شنو عادي، كيف عندنا شنو. البحر تبارك الله شحال عامر. زيد زيد زيد. رشاشات الماء، الناس اللي كتبحر كتشرب كتغسل البحر المحية ديال الماء من هنايا. واخيرا الاخوة حنا رحنا وصلنا للبحر، كما كتشوفوا الدنيا عامرة تبارك الله، الناس كلشي جاي يبحر مع راسو. واش كيعجبوك دايرين لهم منظوره هنا ما كتخلص والو، المنظوره اعتقد الدولة دايراهم. كما كتشوفوا غير شي بلاصة نشطرو، شي بلاصة تحت شي قيطون، تحت شي مبرد، ديك الساعة اللي فيها كلشي عامر هنايا. الرملة تبارك الله والنظافة، ركز لي على النظافة، النظافة هي اهم حاجة الاخوان. كدير فيها احنا تلعب. لا تنسى. هو الغدا ديالنا الزوينات ديالنا، وما هذا ما شهيناكم. قليت بطاطا في الدار صافي، جنا مطيشه والبصله والخيار وهنايا التون. المهم غدا معتبر، المهم الحاجة د الدار مع مرتديله صافي وعنيبات. هذا هو غدانا. اللهم دومها نعمه واحفظها من الزوال. التون ضروري باش كتبنن مطيشه مع البصله، كيجي داكشي واعر، كتخلطو والله الا كتجي واحد البنه روعه. ماما علي انا يا ماما تناكل العنب. صافي افنان ما قدرتش تكمل ساندويتش ديالها، ياك؟ اللي العنب.